عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون الاحوال ديالكم مزيانه وتكونوا بخير ان شاء الله، وما عز عليكم وكلشي بخير ان شاء الله. كي درتو ونياتي؟ لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ كاع اللي كيتفرج فيا، كاع الحبابات ديالي، كاع الصحابات ديالي، نتمنىكم تكونوا بخير. سمحوا لي، ايوا كي دايرين مع هاد الجو د البرد؟ عندكم شي برد؟ عندكم شي جو زوين؟ كي دايرين الحبيبات ديالي؟ ايوا نتمنىكم تكونوا بخير. ايوا اليوم غادي نهضروا على الكومونتيرات ديالكم اللي ديما كنجاوب عليهم. شكرا بزاف الانسانة اللي قالت لي راكي كتباني ظريفة وكيوته وما شاء الله عليك، ما دايرة حتى شي حاجة في وجهك، كتباني طبيعية كيما انتي. وشكرا اختي، بغيت نقولك شكرا بزاف. البنت اللي قالت لي طبيعية، انت كتباني طبيعية بزاف، غادي نقول لك شكرا بزاف، الله يخطيك. هذا شرف ليا انكم تشكروني ونعجبكم كما انا. ما كاين لا مكياج لا والو، لا فلتر لا حتى شي حاجة، كلشي طبيعي، كلشي هو هذاك. شكرا بزاف اختي على ال commentaire ديالك، بارك الله فيك، الله يحفظك ويسهل عليك. البنات بزاف طلعوا لي المعنويات وشكروني بزاف، نحب نشكركم حتى انا وحده وحده، نقول لكم شكرا بزاف على هاد الدعم ديالكم اللي كدعموني فيه، واكيد ما غاديش ننسى لكم هاد الاخر ديالكم. شكرا بزاف الحبيبات ديالي، نتمنى انني نكون ديما في الحسن ديال الظن ديالكم وما نكونش يعني ديما نكون في المستوى. هادشي اللي كنتمناه البنات. شكرا بزاف. نقرا شي commentaire واحد اخر. الله يفرحك ويعطيك ما تمنيتي اخيتي. شكرا بزاف، حنا وياك اختي تانتي كذلك، ان شاء الله يفرحك تانتي ويعطيك ربي ما تمنيتي يا ربي. شوفوا شي commentaire. انس، خديجة، ليلى، شكرا اختي خديجة، الله ينورك ويحفظك ويسهل امرك. كلكم صراحة بزاف عجبتوني في الكومونتيرات ديالكم، نتمنىكم تكونوا ديما نتوما الفوق الفوق بحال اللي كتمناو ليا. شكرا معز عليك، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يخليك انت اختي معز عليك، الله يسهل عليك ويفرحك. مهم نتوما كاملين top، وشكرا بزاف الحبيبات ديالي، الله يخليكم وصافي.